شوفوا بنات، عندي هاد الوصفة تاع الدجاج، دائما نديرها من داك خطرات نديرها مع هاكا نديرها وحدها، وخطرات نديرها مع les pâtes. كل خطره نديرها. هي اللي كنت دايرتها مع الروز الصباح، و même temps هي تاني presque كيفها اللي كنت درت هذيك خطره مع المقارون. Donc غادي ن partager لكم ال recette. سما كي تشوفوني خطره جاي درت دجاج وتشوفوا couleur تاعها كيما هكا، يجي اللون تاعها بني، عرفوا بلي نفس الوصفه، خاطر انا عندي وصفه اللي couleur تاعها تجي هكا، وعندي الوصفة الزوجة اللي نديرها اللي تجي blanc. هادو les deux اللي نديرهم بزاف في الدجاج، ما كاش وصفه ثالثة نبغيها à part هادو.